فإذا أعطيت أعز أوقاتك سيكرمك الله عز وجل بركة في وقتك وعمرك. أنا اليوم ليش أقول الفاتحة وجزء عامة؟ لأنه راح يصلي. نعم بالضبط. نحرص دائما بطباعة هذه الكتب ونشرها بين الناس. ما كنت أعرف اللغة العربية، وجدت صعوبة. قيمة الحقيبة كاملة $2.5 والله ولا شيء. أعظم ربح وتجارة أن تردد القرآن في كل زمان، وأعظم فخر واعتزاز أن تصاحب آيات الرحمن، وأجمل تكريم لأي إنسان هو ذاك الوسام الذي يرتبط بأعظم كلام، إنه وسام القرآن. فحفظته وغدا وساما قد علا صدري بما للناس قال الله، حرف تروى بالنقى به المرتل حلقا شدوا على الأسماع ما أنداه. لما نقول اهتمام أهل الكويت بالقرآن الكريم لا نقصد اهتمامهم فقط بالكويتيين، بل اهتمامهم بغير الكويتيين وغير الناطقي باللغة العربية. لجنة التعريف بالإسلام المشهور عنها الاهتمام بالمهتدين الجدد والبحث عن هدايتهم، لكن اللي شدني أن عندهم اهتمام أكبر بحفظ القرآن الكريم وتدبر الآيات، بل وعمل مسابقة خاصة لهم لحفظ القرآن الكريم. تعالوا معي نشوف هذه التجربة الجميلة في لجنة التعريف بالإسلام. اللي عندكم مهتدين جدد غير ناطقين باللغة العربية أغلبهم، الحلقات القرآنية أنا متأكد أن منهجها مختلف، طريقتها مختلفة، عن طريق تعليمهم من طريق المشايخ أو عن طريق المنهج نفسه في الحفظ، يعني طريقة الحفظ. شنو اللي يميزكم شيخنا؟ ما بعد ما يسلم الشخص أول شيء نعلمه طبعا سورة الفاتحة كمنهج، وبعدين نبدأ معاه في قصار الصور وفي لغته وفي تفسير، يعني ما راح ندش عليه في الدورات القرآنية بشكل كبير. نعم. تهتم لجنة التعريف بالإسلام بتعليم القرآن لغير الناطقين باللغة العربية داخل دولة الكويت، وتقيم العديد من الأنشطة الثقافية والدورات العلمية والمسابقات القرآنية. في عندنا 10 مراكز داخل الكويت، كلها فيها شنو؟ فيها حلقات القرآن الكريم وعلومه. علومه شنو؟ أنا اليوم ما أبي أحفظ فقط القرآن الكريم، فأنا بفهم القرآن. شلون؟ بفهم القرآن. نعم. فإلى اليوم لما نقول له مثلا أنا اليوم أطالع عندي التجويد الميسر للعلم، بس شيخنا احنا في لجنة تعريف الإسلام نتكلم في 12 لغة، ندرس الناس في 12 لغة. فأنا مثل هذا الكتاب اللي هو التجويد الميسر، تلاحظ فوق تجويد في لغة التلقو، في نفسها في الفلبيني، في نفسها في مثلا الهندي، في السيلاني، في كل اللغات 12 لغة اللي احنا قاعد نتكلم فيها. هذا شنو؟ مبادئ التجويد هني. مبادئ التجويد. نعم. مبادئ التجويد كأنه فعلا أي واحد راح يقرأ راح يعرف حتى مخارج الحروف. يعني شوف شيخنا مثل هالصورة، شوف مخارج الحروف شلون ينطق يعني شيء تبارك الرحمن، شيء فخم، يعني مو كتيب عادي. يعني بما للناس قال الله، حرف تروى بالنقى به المرتل حلقا شدوا على الأسماع. أنا مو بس أبي أحفظ القرآن، أنا أبي أعلمه شلون ينطق القرآن. إنزين، غير هذا شنو عندي تفسير للقرآن شيخنا أيضا في اللغات كلها. هذا يمكن في الإنجليزي، هذا بارت 2 في عندنا اللي هو الجزء الثاني، في عندنا الجزء الأول عندي الفاتحة وجزء عامة. طبعا على فكرة شيخنا الفاتحة وجزء عامة اللي هو تفسيرها، اي نعم، شرحها، ترجمتها. اي نعم. قاعد أعلم الفاتحة وجزء عامة لأن هذه سهلة الحفظ بالضبط، ومعانيها كبيرة بالضبط، وممكن والأهم الفاتحة، لأنه راح يصلي. نعم بالضبط. وما أقول له مثلا ترى أنت أسلمت اليوم لازم تحفظ الفاتحة والبقرة. نعم. فلما نشوف البقرة 3 جامز قال لي مع السلامة. صح بالضبط. فأنا حقيقة أنصح الكفلاء واللي عنده شركات واللي عنده كذا بأن يا جماعة ترى لجنة تعريف الإسلام أبوابها مفتوحة لكم في تعليم كل شيء، كل ما تبونه في كل اللغات، مو شرط تجيبه، شيل التليفون عليه الو السلام عليكم. أبي بعض الكتيبات، أبي بعض الكتيبات. ترى على فكرة شفت الكتيبات هذه اللي قاعد نتكلم عنها الآن، في كتيبات غير القرآن، أنا قاعد أتكلم حلقتنا في القرآن، في غير القرآن. نعم. أيضا يعني من المشاريع اللي الحمد لله يعني بيننا وبين التعريف الإسلام تكامل فيه هو مشروع طباعة ترجمة معاني القرآن الكريم. وإحنا الحمد لله يعني نشرنا أكثر من مكتبة فيها المصاحف المترجمة
ب 12 لغة على أكثر من 500 مسجد داخل الكويت. طبعا يعني سبحان الله ممكن الناس صاروا يتآلفونها أن لما يدخلون المسجد يلقونها موجودة في زاوية من زوايا المسجد. نعم. لا تتكلم معاهم، تعال يبا لجنة التعريف الإسلام ترى بالمجان مفرشك. نعم. وبالمجان، ومن يريد أن يساهم فيها ترى يعني حقيبة، احنا مسوين الحقائب هذه الدعوية أي. فيها كل شيء. نعم. ترى قيمة الحقيبة عندنا أظن 12 لغة، قيمة الحقيبة كاملة دينار ونص. والله ولا شيء. أبو محمد، حدثنا عن المشاريع الأخرى القرآنية في لجنة التعريف بالإسلام عندكم. احنا حقيقة عندنا أكثر من جهد نتكلم فيه في الجانب القرآني. في مسابقة حقيقة وهذه مميزة في لجنة التعريف الإسلام، هي مسابقة سليمان الرحيماني، وهذه حقيقة صار لها 18 سنة. ما شاء الله. فيها ميزة عن خلينا نقول كل المسابقات اللي برا، اختصت في جانب معين، وهذا الجانب ممكن نشوفه بسيط لكنه هو كبير حقيقة، وهو للمهتدين والجاليات الغير عربية، المسلمين الغير عرب. هي كذي؟ هي كذي. من شروطها كذي. نعم. فلو يجيني واحد مثلا مهتدي عربي او مسلم عربي اقول لا، مقيم عربي اقول لا لا، في مسابقات اخرى داخل الدوله ما شاء الله اليوم الكويت زاخره في المسابقات القرانيه، لكن هذه الفئه حبينا نخصها. هذا الشرط ما يقلل الإقبال على المسابقة؟ والله شيخنا المسابقه صار لها 18 سنه. ما شاء الله. اللي شاركوا فيها بالضبط الرقم اللي عندنا 11663 متسابق. ما شاء الله. وتقوم جزاهم الله الخير عائله الرحماني الكرام، كان شرطهم ان تكون في رمضان. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين. جزء ثاني في مسابقة الرحماني عندنا للمسلمين الجدد، واحد تو مسلم ففي فئة من الفئات يختار يقدر يشارك. نعم. وب7 صور. كيفك اختار ال7 صور من أي سور القرآن؟ قصار براحتك. المهم عندك 7 فئة اسمها فئة 7 صور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. الفكرة وايد جميلة أبو محمد، شدتني، فيها تخصص. عندنا مسابقات كثيرة في الكويت، لكن هذه المسابقة عطت مجال لغير ناطق اللغة العربية أنه يشارك، المبتدئين الجدد أنهم يشاركون ويعينهم حفظهم لهذه السور على حتى في صلاتهم. كثير من المسلمين ما يستشعر هذه النعمة اللي الله سبحانه وتعالى امتن علينا فيها، خاصة العرب. نعمة اللغة العربية، لغة القرآن. الله سبحانه وتعالى يقول: ألف لام راء تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. بسم الله الرحمن الرحيم، كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون. احنا اليوم بدينا نحفظ القرآن، ما نواجه هذه الصعوبة اللي يواجهها كثير من إخواننا المسلمين في بلاد غير ناطقي اللغة العربية. إذا يحفظ القرآن يواجه صعوبة كبيرة، يتعلم الأحرف، يتعلم كيفية قراءة الكلمات من المصحف نفسه. لذلك أخونا ثوبان أنا عشت معاه من الصغر، كان ما يعرف شيء من اللغة العربية، فواجه صعوبة كبيرة. فأنا حرصت في هذه الحلقة أني أنا أقابل أخونا ثوبان ونشوف قصته ومعاناته مع كتاب الله سبحانه وتعالى إلى أن ختم القرآن. تعالوا معنا نشوف قصته القرآنية الجميلة. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. بداية قصة حفظي مع القرآن كانت من صغري، يعني الوالدين كان لهم دور كبير في هذا الأمر. لما كان عمري سنة الوالد كان يأخذنا للمسجد الدولي الكبير، وفي كل سنة في رمضان لازم نصلي صلاة القيام خلف أئمة المسجد الكبير، وكنت أستمتع جدا وأتأثر بالصلاة خلف القراء المسجد الكبير. شيخ ثوبان الحبيب،
وأنت تحفظ القرآن ورحلتك مع القرآن، كانت هذه الرحلة يتخللها رحلتك الدراسية أيضا. حفظك للقرآن ما أثر على دراستك وتحصيلك العلمي؟ بالعكس، القرآن ما أعاقني أبدا، بل أضافني في أشياء كثيرة ما كنت أتوقعها. نعم. جعلني قرآن متفوق في الدراسة. ولما كان عمري 9 سنين بدت عملية الحفظ بالفعل. يعني خلصت ثالث ابتدائي والتحقت بحلقة التحفيظ في مركز العثمان في منطقة الخيطان، وهو تابع لإدارة شؤون القرآن الكريم للجاليات. في حلقات القرآن داخل الكويت من تابع إدارة شؤون القرآن الكريم، محفظهم شيخ سعيد الرحمن حفظه الله. كانت صعوبة في اللغة العربية، لكن مع الاستمرار والصبر الله سبحانه وتعالى يسر أمور. كان الشيخ اللي حفظت عنده القرآن الشيخ سعيد الرحمن، وهو باكستاني رئيس الحلقة، ومعه أيضا محفظين الشيخ فياض الرحمن والشيخ شجاع الرحمن. بديت وعمري كان 9 سنين وختمت عمري كان 11 سنة، يعني خلال سنة و9 أشهر ختمت القرآن ولله الحمد. سبحان الله، الشيخ ثوبان من عمره 12 سنة كان يزورني في مسجد الدولة الكبير، وكان يأتي مع والده ومع إخوانه. يعني بعدها بسنوات كنت تأتي مع إخوانك شيخ ثوبان ما شاء الله تبارك الله، وكلهم حفاظ للقرآن. تذكر هذه الأيام؟ اي نعم، يعني أذكر شيخنا صليت يوم من الأيام في المسجد الكبير مع الوالد. نعم. في أي سنة؟ في 2013. نعم. بعد ما أتممت القرآن فجينا مع الوالد صلينا، فأذكر أن بعد الصلاة جلسنا في داخل الغرفة. نعم. نعم. الذي أحلنا دار المقامة من فضله. حب الزيارة لأهل القرآن مثل شيخ فهد الكندري خاصة، وما شاء الله الله يجزيه خير شيخ فهد، يعني رحب فينا في غرفته في مسجد الكبير وشجع ولدي ثوبان. وأذكر أني ختمت القرآن وكانت آخر الوجه من الجزء الأول، وكانت آخر آية: تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. لأن كنت أحفظ القرآن من الوراء، جزء عامة ثم بعدين جزء تبارك، وهكذا إلى انتهيت الجزء الأول. كانت شعوري يعني أنا ما أتخيل، هذا فضل الله سبحانه وتعالى، لأني ابني يحفظ القرآن الكريم كاملا مع التجويد والأحكام بفضل الله تعالى سبحانه وتعالى. وكان صراحة كان شعور جميل جدا أني ختمت القرآن، وأحمد الله أنه اصطفاني من بين خلقه ومن علي بأن جمع كلامه في صدري. ماذا قدم لك القرآن؟ سبحان الله، حافظ القرآن الله عز وجل جعل له المحبة والرفعة والمكانة في قلوب الناس. نعم. وسيجد آثار البركة والرفعة في الدنيا قبل الآخرة. نعم. القرآن علمني كل شيء، كما قيل: علم ولدك القرآن والقرآن سيعلمه كل شيء. القرآن منحني العزة والرفعة في هذه الدنيا. القرآن يقوي ملكة الذاكرة. القرآن يعطيك فصاحة لسان وبيان. يعني أتكلم عن نفسي، لما كنت أحفظ القرآن ما كنت أفهم اللغة العربية ولا كنت أتكلمها في هذه الفترة، لكن بفضل الله ببركة القرآن تعلمت اللغة بكل يسر وسهولة. كان حلمي أني أكمل دراستي وألتحق بالجامعة. أي كلية؟ بفضل الله حصلت على البعثة منحة جامعة الكويت في كلية الشريعة. تبارك الله تبارك الله، وهذا شيء مش سهل أبدا يعني. لا، هذه مثل الحلم. ولله الحمد تحقق بفضل الله ثم ببركة القرآن. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. شيخ ثوبان، أنت من عمرك صغير تبارك الله بدأت تأم الناس، تقريبا عمرك 11 سنة. حدثني عن بداية إمامتك. والإمامة تعرف أنها مسؤولية كبيرة ولكنها فرحة،
يعني ومكانة أسأل الله سبحانه وتعالى أن يثبتك عليها. آمين آمين. حدثنا عن إمامتك شيخ ثوبان. كوني عمري صغير و11 سنة ما قدموني المساجد مباشرة. نعم صحيح. فالوالد جزاه الله خير حاط لنا خيمة برا البيت حوش البيت. نعم. وأنا بديت إمامتي في هذه الخيمة. في خيمة الحوش. في خيمة الحوش. تبارك الله. نعم. تبارك الله. وفضل الله في هذه السنة ختمت القرآن في صلاة التراويح. في الخيمة؟ نعم. يعني ما اخترت قصار السور ولا بعد السور؟ لا بالعكس، كانت لي فرصة أني أختم القرآن وهذه تكون سبب لمراجعتي لحفظ القرآن الكريم. والله عجيب هذا الأب. يعني هنيئا لك بهذا الأب الحريص عليك والحريص على أبنائه في حفظك للقرآن، في إمامتك، في رفع قدرك. وبعد هذه الخيمة، بعد هذه السنة، هل ذهبت إلى المساجد ولا بقيت على هذه الخيمة؟ بعد هذه السنة جزاه الله خير مؤذن مسجدنا قدمني في المسجد، والسنة اللي وراها بديت أقوم بمساجد المنطقة الفروانية. ما شاء الله. ثم بعدها سجلت في وزارة الأوقاف تطوعا. نعم. في صلاة التراويح والقيام، ولله الحمد إلى السنة هذه أؤم بالناس. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. شيخ ثوبان، أنت درست في دار القرآن. اي نعم، درست صحيح؟ في دار القرآن وتخرجت منه الحمد لله. ما شاء الله تبارك الله. من كان صديقك في الفصل وأنت تدرس في دار القرآن؟ في هذه الفترة كان صديقي وزميلي هو الوالد. تبارك الله. الوالد يدرس معك في نفس الفصل؟ نعم الوالد. سر من الأسرار هو المهم مصاحبة الأبناء، يعني مصاحبة الآباء مع الأبناء لكي يشجعهم بالتحفيظ وبالتحصيل علوم شرعية. كانت تجربتي في دار القرآن لي ولأولادي كانت موفقة بفضل الله سبحانه وتعالى. يعني أذكر أن لما دخلت أول شيء في دار القرآن وبديت في الدراسة، تعرف شيخ أني باكستاني أعجمي. نعم. ما كنت أعرف اللغة العربية. نعم. وجدت صعوبة أفتح كتاب عربي وأشوف الآيات والقرآن والأحاديث النبوية ولا نعم. أفهم شيء. نعم. وسبحان الله دخلت أول مرة، الوالد ما كان وياي نعم. في الأول مرة. واختبرنا، بعد الاختبار طلعت النتيجة وسبحان الله كنت رسبت في هذه المرة. الوالد جزاه الله خير ما أنبني، ما زعل علي، بل طمني قال أنا بجيك وندرس مع بعض. الله شوف التشجيع. اي نعم. فما نقدر نوفي حق الوالد، فهو تفرغ للعلم وجاء وياي في الصف واختبرنا، وبفضل الله هذه المرة أنا كنت جبت الامتياز. ما شاء الله تبارك الله. وأنا والوالد كل إحنا اثنيناتنا ناجحين. يعني أنا سبحان الله دائما، وهذه رسالة إلى كل الآباء، أنا دائما أشوف والدك يعني ما يفارقك أبدا. يعني في المسجد أشوف والدك معك، في المسابقات أشوف والدك معك، في المسجد والدك معك، ودائما أشوفه مبتسم فرحة بك. شيخ ثوبان، ماذا قدم لك هذا الوالد؟ يعني أنا هنا جالس وختمت القرآن وأجلس في هذه الحلقة، ما جاءت فجأة هكذا. نعم. الوالد كان يحرص من صغري على إسماع القرآن، حتى إن الوالد ترك التجارة، ترك أصحابه، كان متفرغ تام لتربية أولاده. له فضل كبير بعد الله عز وجل في هذا. هو ليس أبوي فقط، بل إنما هو صاحبي وكأخوي. شيخ ثوبان، الوالدة وأنت تحفظ القرآن ورحلتك مع القرآن، حفظت هي شيء من القرآن؟ الوالدة؟ نعم. بفضل الله تعالى أسرتنا هي كلها حافظة للقرآن. تبارك الله. الوالد والوالدة وكذلك إخواني اثنين. تبارك الله. تبارك الله. وهذا فخر لنا. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين. من منا لا يريد السعادة الحقيقية في الدارين، في الدنيا والآخرة. هذه مرتبطة بكتاب الله سبحانه وتعالى، وهذه بشارة للجميع. من أراد الدنيا فعليه بالقرآن، ومن أراد الآخرة فعليه بالقرآن، ومن أراد الدنيا والآخرة فعليه بالقرآن.
وأيضا أخص في نصيحتي أحباب العرب الله أكبر. أنهم يعرفون اللغة وأن القرآن يتلى بلغتهم. الله. يقول الله تعالى: أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم. الله. وأنتم لا تعرفون كم عانينا نحن كأعاجم حتى تعلمنا الكلمات، تعلمنا كلمات القرآن واستطعنا في حفظ القرآن الكريم. يعني هذه أعظم رسالة بصراحة، يعني لكل شخص ولد على اللغة العربية، هذه أعظم نعمة شيخ. صحيح. لا شك لا شك. لو أنفقت على أولادك كنوز الدنيا سيفرون منك يوم القيامة، لكن لو علمتهم القرآن سيبحثون عنك ليلبسوك تاج الوقار بفضل الله سبحانه وتعالى. القرآن أعظم صاحب في الدنيا، القرآن مؤنس في القبر، القرآن شفيع لك، أعظم شفيع لك يوم القيامة. فنصيحتي للشباب وكل من يشاهدنا ولم يحفظ القرآن: إذا استطعت أن لا تدخل القبر إلا والقرآن في صدرك فافعل. اللي شدني في قصة ثوبان الله يحفظه إن والده حفظ القرآن حتى يكون قدوة لأبنائه. والده سجل في دار القرآن وكان في فصل مع ابنه حتى يسهل عليه تعلم اللغة العربية وحفظ القرآن. صادقوا أبنائكم وكونوا لهم قدوة. اليوم حفظك للقرآن وإتقانك للقرآن هو بركة لأبنائك وصلاحهم. يقول الله سبحانه وتعالى: وكان أبوهما صالحا. أنك تسجل ابنك في حلقة قرآنية جميل جدا، أنك توفر له شيخ متقن ممتاز، أنك تحط له جدول جيد جدا، لكن أنك تحفظ القرآن لا أثر كبير ومختلف تماما. جربوا هذا الشيء مع أبنائكم حتى تحصل أنت وأبنائك على وسام القرآن. تتنفس الأرواح حين تراه عطرا تفوح شذاك. رسالة جميلة. اي الذاكرة وترتيب المعلومات شوي صعب يعني. وأخيرا أقول يا رب احفظ الكويت وأهاليها وشعب الكويت. والعين تبكي علها تلقاه فحفظته وغدا وساما قد علا صدري بما للناس قال الله حرف تروى بالنقى به المرتل حلقا شدوا على الأسماع ما أنداه فحفظته وغدا وساما قد علا صدري بما للناس قال الله حرف تروى بالنقى به المرتل حلقا شدوا على الأسماع ما أنداه. أحيا قلوبا في ربى آياته